السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني المشاهدين، مرحبا بكم مرة أخرى في هذا الفيديو جديد de la comptabilité générale les concepts de base. اليوم غنهضر لكم على لو كونت، خصوصا كونت à colonne séparée. وخديت l'exemple de compte banque. كيف ما كتعرفوا كونت à colonne séparée كتقسم الى جوج الاطراف، يعني هي طابلو كتقسم لجوج الاطراف، يعني كاينه لا بارتي ديال الديبي و لا بارتي دو كريدي. الديبي فيها من طبيعه الحال لي دات لو ليبيلي اي لو مونطون، و في لو كريدي نفس لي زانفورماسيون، نفس المعلومات، يعني لي دات لو ليبيلي اي لو مونطون. هنا بالنسبه لو كونط بونك غادي نحاول نعطيو واحد المثال وغادي نسجلو غير التحركات ديال البنكه. حنا عارفين بان لا بنك كاينه في الاكتيف وكاينه في الباسيف. الكونت بنك كتحرك وكطلع، قلنا في الفونكسيونمون ديالها، لان كونت داكتيف كتطلع في الديبي وكتنزل في الكريدي. غادي نشوفوا مجموعين هاد المثال ديال لا بنك في واحد لابليكاسيون. الوغ كيف ما كتشوفوا عندنا لي دات ديال واحد لابليكاسيون، لي زوبيراسيون اي لي مونطون ديالهم. هنا مجموعه من العمليات اللي دارت اون انتربريز بصفه عامه من يعني في الشهر 10، وغادي نحاولوا حنا نديرو غير كونت بنك ا كولون سيباري، يعني فين ما شفنا يعني لونتربريز، يعني المقاولة كتعامل بالبنكة، خاصنا نسجلو العملية اللي دارت بالضبط غير البنكة في هاد الحالة هادي. إلا شرات ولا إلا باعت ولا إلا خرجت من البنكة ولا إلا دفعنا للبنكة، هادو هما العمليات اللي تيكونو. يعني غادي نبداو إن شاء الله في لا بريزونطاسيون ديالنا ديال هاد الكونت هادي. اول عمليه غادي نبداو غنقراو ونفهموا الا فيها لا بنك كنديروها، ما كايناش كنمشيو في العمليه اخرى فاش كاينه كونت بنك. واحد في الشهر 10 عندنا العمليات اللي كاينين، يعني هذا ما تبقى من نهايه الشهر 9، وعطانا من طبيعه الحال الباقي ديال شهر 9 في البداية ديال شهر 10، يعني افوار اون كيس 40,000 درهم. لا كيس ماشي كونت كيس هنا، دونك حنا بغينا كونت بنك. افوار اون بنك عندنا 100,000 درهم، يعني داكشي اللي عندنا كيتسمى الباقي، ولا كنسميوه السولد انيسيال ديال واحد في شهر 10. عندنا 100,000 درهم في البنكة، يعني عندنا في البنكة داك النهار 10 د المليون. غادي نجيو الكونت ديالنا ونسجلوها. عندو كيف ما كتشوفوا واحد في شهر 10 السولد انيسيال، يعني لافوار عندنا 100,000 درهم. غنرجعوا للعمليه الثانيه. نهار 4 في الشهر 9 acquisition d'une machine réglée par moitié ou bien عفوا هنا moitié par chèque bancaire et moitié en espèces. Acquisition d'une machine réglée par moitié par chèque bancaire et moitié en espèces. يعني النص خلصناه بالبنكة ونص آخر بلا كيس. يعني هنا كناناليزيو العملية ديالنا اشنو هما، يعني العمليات اولا لي كونت اللي كاينين هنا. دونك عندنا acquisition d'une machine، دونك عندنا matériel et outillage، وعندنا كونت بنك، وعندنا كونت كيس.
يعني كونط بونك مادام خلصناه هاد الماتيريال هذا بالنص، كناخدو النص ديال هاد المبلغ هذا اللي هو 50,000 درهم. يعني خلصنا وحنا عارفين البنكة ملي كنخلصو كتنزل في الكريدي. غادي نشوفو 4 في شهر 10. ها هي 4 في شهر 10. كنديرو لي بيلي، كنديرو الشيك نيميرو باش خلصنا. يعني هذا لي بيلي هو ليكسبليكاسيون، انا الشرح ديال العملية. كيف ما كتشوفو 25,000 درهم. غنشوفو العملية الموالية. لو 5/10 5 في شهر 10. récupération en espèces. هنا عندنا خدينا استرداد يعني النقود الفلوس من عند واحد السيد الكليان ديالنا. هذا ما كيعنيش بانهم خديناهم بالبنكة. دونك غادي نمشيو لعملية اخرى. 6 في شهر 10. vente de produits finis. يعني هنا بعنا المنتوج النهائي ديالنا. فاكتورة نيميرو 15. تخلصنا النص اسبيس والنص بار شيك بونكار. يعني كيف ما كتشوفوا 60,000 درهم اللي بعنا، خدينا النص ديالها بالشيك بونكار والنص بلا كاس. يعني غناخدو النص ديال 60,000 درهم. كيف ما كتشوفوا ملي كنبيعو وخدينا الكونط بونك كطلع ملي كطلع يعني غادي تسجل في الديبي. غنمشيو لا دات لو 6/10 6 شهر 10 شيك نيميرو، ونزيدو حتى فاكتور نيميرو لان الحجاج اللي عندنا. دونك 30,000 درهم. نرجعو العملية اللي قبل منها اللي بعد منها 8 في شهر 10. فيرسمون دي زيسبيس او كونط بونكار. يعني فيرسينا دفعنا يعني فلوس في الكونط في البنكة. يعني دفعنا الفلوس في البنكة. ملي كندفعوهم يعني الكونط بونك كيطلعوا فيها الفلوس. ملي كيطلعوا يعني كيطلعوا في الديبي. 8 في شهر 10 غادي نزيدو 10,000 درهم. ها هي 8 في شهر 10 بيس دو كيس، حنا زدنا ليها 10,000 درهم. عندنا 11 في شهر 10 achat de fourniture du bureau. فاكتور نيميرو بيي اون اسبيس. شرينا وخلصنا باسبيس. اسبيس هو لاكيس. هنا ما عندناش علاقة مع البنكة. 12 في شهر 10 فيرمون او كونط بونكار. تخلينا واحد الفيرمون للبنكة. يعني الفلوس تزادو، اللي كيتزادو في الديبي. 12 في شهر 10 غادي نزيدو 35,000 درهم. 12 في شهر 10 فيرمون، يعني هنا 35,000 درهم تزادت. العملية من بعد منها 15 عفوا 12 في شهر 10 عندنا 15 في شهر 10 achat de matière première. شرينا السلعة. هذه العملية الأولى شرينا السلعة وخلصناها 60% بارشيك بونكار. ملي كنشري عند من؟ كنشري عند الكليان، عند عفوا الفورنيسور. كنشري عند الفورنيسور. خلصت 60% ديال هاد المبلغ هذا بارشيك بونكار، والباقي ديال الفورنيسور اللي كيعنيني انا هنا هو كونط بونكار. يعني 50,000 درهم كنضربها ب60% كتعطيني 30,000 درهم. ملي كنخلص يعني الفلوس البنكة كينقصو، يعني غادي نديرها في الكريدي. 15 في شهر 10 غادي نمشي لا دات ديال الكريدي 15 في شهر 10 شيك نيميرو. وكيف ما كتشوفوا وكتلاحظوا درنا 30,000 درهم، يعني نقصو. نمشيو لا دات ديال 18 في شهر 10 بيمون اون اسبيس. يعني خلصنا يعني نقودا دي فخي دو ترونسبور. هنا فيه لاكيس، يعني ما عندناش العلاقة مع البنكة. 20 في شهر 10 غوتخي د لا بونك. خرجنا من البنكة باش نزيدو في الصندوق. ملي كنخرجو يعني كينقصو في الكريدي. 20 في شهر 10 غادي نحيدو 5,000 درهم.
20 في الشهر 10 جاك واحد لافي بأنه راه خرجوا الفلوس 5000 درهم. غادي نمشيو ل25 في الشهر 10 ريغلومون باغ شيك دون ديت فورنيسور، يعني خلصنا بالشيك واحد الدين ديال واحد الفورنيسور ممول ديالنا. هنا 10000 درهم، يعني ملي خلصنا يعني الفلوس غادي ينقصوا، ملي كينقصوا كينزلوا في الكريدي. 25 في الشهر 10 غادي نديرو 10000 درهم. 25 في الشهر 10 خلصنا بار شيك لي هو لي بيلي نيميرو 10000 درهم. غنمشيو للعملية ديال نهار 27 في الشهر 10 ريغلومون اون اسبيس، يعني خلصنا باسبيس كيف ما كنقولوا بالدارجه كاع كنقولها راه خلصتي اسبيس بلا كيس. ورقه ديال الماء والضوء هنا ملي ما عندوش حتى شي علاقه مع البنكه. 28 في الشهر 10 ريمونيراسيون دو بيرسونيل باغ فيغمون بونكير، يعني هنا خلصنا الاجراء ديالنا او الموظفين ديالنا درنا ليهم الفيرمون للبنكه، يعني هنا الفلوس خرجوا من البنكه. ملي كيخرجوا كينقصوا في الكريدي. 28 في الشهر 10 غادي نديرو 20000 درهم كيف ما كتشوفوا. 28000 عفوا 28 في الشهر 10 فيرمون ديال 20000 درهم. هذا هو كونت بنك اكولون سيباري. هذه هي الطريقه ديال التمثيل ديال هاد الكونت، ومن طبيعه الحال نحترموا لو توتال ديال ديبي اتيغال توتال كريدي. كيف ما كتلاحظوا هنا عندنا لو مونطون توتال ديال ديبي اللي هو 175 ألف درهم. إلا نقصنا منه توتال كريدي اللي لقينا توتال ديبي كبار من توتال كريدي، يعني الباقي كيتسمى السولد ديبيتور. كيف ما كتعرفوا لي كونت دو سيتوياسيون، يعني لي كونت ديال البيلون خصوصا الاكتيف تيكون عند اي دو باسيف تيكون عندهم ان سولد بيان سور انيسيال. سولد اكتيف تيكون عندهم ان سولد ديبيتور، سولد دو باسيف تيكون عندهم ان سولد كريديتور. هذا هو الكونت بنك اكولون سيباري، وكيف ما كتلاحظوا توتال ديبي اتيغال توتال كريدي. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.